Bon, هاد la vidéo هي la suite تاع la première partie تاع la vidéo اللي فاتت. الا مازال ما تفرجتها روح تفرجها باش تفهم زعما شا راه صاري وشا كاين وشا كاين، راك فاهم انت راك تعرف. هيا خف خف، انا قارئ لك خف. وإلا تفرجتها يا مرحبا بك، هيا روح، هيا تنجم تبدا. بيستاشي بيستاشا، كمساشي كمساشا. وللمزيد من التفاصيل يرجى الاتصال بالرقم التالي. ايش قلت لي؟ اودي كنت مريح، كنت قاعد connecté حتى ضرب فيا courant ما فهمت والو، انا اللحم يشوك واه غير ضربوني. والله تقول لي سكليت paralysé في واه ما نجمش نتحرك. كي عيط لي قبلها غير بشوية. والله لا انا تاني غير ضربوني قسما بربي. تعمل فوق كاع هاك شغل. والله لا انا تاني رب العالي، انا حسيت غير كاش حاجة ولا والله ما على بالي صاحبي. رب الكريم والله ماني بصح شو ولا هادي شا انا عارف ما باناش هادي شا ولا اسمها، مش ندير والو. نروحو نريحو في بلاصتنا صاحبي. روحو؟ داري عندك دخان؟ ما عنديش انا، نروحو نشرو ولا كندير؟ لا وقيلا يكون عندي انا، باقي لي زوج باقي لك؟ ثلاثة نجيبو بهم سهرة وصافي. نريحو لها. باش ما نخمو لها ولد عمي شو ولا هذا. هيا نهودو. حبك ما زلت نرجف حد الان، ما زلت نرجف. انا ثاني صغل لحمي صغل. خلعتني كي قلت لي انت ثاني تما دروك مومو واحد في رحبه. ما بالي شو جبد. Be humble, sit down. Be humble, sit down. Be humble, sit down. Be humble, bitch, sit down. Be humble, sit down. Who that nigga? هودو يا تكلوا على ربي. والله عارف. وين كنت وين كنت؟ ما نحوس عليك، انت ما دير والو ما تشري لا كنت مع غاده، مع غاده. هاد الريحة تاع عشان نشوف فيها فيك تاع الدخان. كنت نكمي، ما تكذبش برك. شو لا؟ لا كنت مريح مع قاده، هو جاب زوج قهوة. شو ولا شو كنت دير؟ كنت نكمي هو. Jamais مشيت كيما هكا في حياتي على بالك. اي نحكي لك شي صرالي دروك. شتا كمينة ساعة كنا مع سيسرو كمينة وطلعنا. واه. طلعت بويا شم فيها الريحة، قال لي كنت تكمي، بغيت نقول له لا، بغيت نكذب، والله ما نجمت. والله لا، انا تاني طلعت الساعة بغيت نكذب عليه، قاعد يسقسي فيا، قاعد يقول لي راني شاف فيك ريحه الدخان، بغيت نكذب عليه، بغيت نقول له لا، mais la vérité قاعد تخرج، ما نجمش نكذب عليه. ما تقوليش على بياشتك خارج هارب. هاو في ميزك انا نخرج انا نجري كيما هكا، ما تقوليش انت تاني خرجت تجري. صراتنا في moment واحد. وساعة تاني هذاك الضو اللي ضربنا في moment واحد، سما يصراونا صوالح في moment واحد. شو ولا هذا؟ شراه صاري لنا اخويا؟ هذا مرض ولا شراه فينا؟ ما تقوليش عندها علاقة بها، رب العالي ما تقوليش على جال هادي اللي رانا تاع الساعة اللي ضربنا الضو، ما كانش علاقة بيناتهم. كيفاش ضربنا الضوء ما نجمو نكد، صراتنا في moment واحد، يا لصق هادي مع هادي مالك. بصح impossible، كيفاش ضربنا الضو ولا ديك؟ وعلاه ما خديناش نقولوا لبواتنا؟ علاه؟ رب العالي نسيو حاجه نعرفوا دروك، غادي نعرفوا لاني شاسيو. Par exemple قول لي هذه كاسكيطه حمراء. زعما نسيو. من نيتك هضر لي sérieux. زعما تخدم. سي كذب. زعما تخدم. سي كذب. هاد الكاسكيطه كحلة، هاد الكاسكيطه كحلة، ما قديش نكذب. بالعالي. قارع سيو حاجة شابه، شدت شو. صاي على قارع ما تقلقش روحك، قارع غادي سيو حاجة واحدة اخرى، ما تقلقش روحك. سنسيو. قارع قارع، خليني نهضر. شوف فيا، قول لي بلي انا شباب. انت يا صاحبي vrai ماشي شباب. ماشي شباب، شباب، قول شباب. ماشي شباب. شباب. ماشي شباب. راك تنافي فيا كيما الساعة، غادي ما نضربكش. Normalement راكم فهمتوا شا صرا القادة وميلود، mais هما راهم عادة مشوكيين، ما فهموا فيها والو، كيفاش صرات كيفاش. المهم depuis هاد la seconde ما غاديش ينجموا يزيدوا يكذبوا، غادي يولوا يقولوا غير الصح. لا راك تتعسل علاهس. سمعتني نضربوا دوره وصاي تقعدوا في الدار. هذه هي، ما عندك ما دير بروحها، ما كانش دير زعما. حرز حرز، stop حرز، stop. عادي مكان لا stop لا والو، خلينا. راك من نيتك، هيا كوني حبسوك دروك شدير؟ حبسني مالك؟ وليت خواف كاع كيما هاك، مالك؟ ماشي خواف ماشي خواف، هذا هو الكود صاحبي. شي اقعد غير. شاني نهضر. اقعد غير. شا قلت لك دروك؟ شا قلت لك؟ ها. شا قلت لك؟ شرك في فمك. شرك في فمي، ها هو تا وانا كون يسقسينا ما نجمش نكذبوا عليه، كي نديرو؟ هاي الله يرحم بوك اسكت، مش قاعد تقعد دير هذوك الضحك تاعك وتبهلي، اسكت كي يجي اسكت، خلينا نهضروا sérieux. راه جاي راه جاي. اي ما نقدرش نوصي كيما هضرنا خويا. صاي. يا كاين مالك مالك؟ Ça va لاباس؟ Ça va ça va لاباس. اوه موسيقى شابه هذه، داب هذه داب، شوف داب داب، يلا يلا تضحك مالك؟ تضحك مالك مالك؟ راني نضحك انا، راني نضحك. مانيش حاك شيخ. ماكش تضحك؟ على بالك شاك داير ولا ما بالك؟ واه راني حارق stop. اودي طلع راه داير الشيخ، احكي له احكي له. تقولوا لي فيها. ماشي انا خاطيني. زيد زيد، شو شاك داير زيد. الشيخ باش نبدا لك، حركت stop، جريت فايت 130 كيلومتر. زيد. دخلت à gauche من rond-point. زيد. ضربت غوريانا قتلتها، هو تحت اللي سموه. شيخ شيخ انوضا، رقدت ولا؟ اه. كنا نعدو لك، ايوا التالية قلت لك تاع تحت ال pont ضربتها هذيك. كاع هادو درتهم كاع؟ هادو هما اللي انا عاقل عليهم. اه ولد عمي، معليش معليش، غادي ندير لكم غير تاع stop اللي درتوها. اه غير تاع stop. واه. الله يحفظك شيخ. صاي. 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 هيا صاي. ورقة. Voilà. اه بصح الشيخ. واه. moustache ك قداه. شيخ اكون نبغو moustache ك نحزمو به جمل. مطعم مطعم بالله بموت. عيبط. 5,400,000 ال procès جاك 5,400,000. حطني عند الدار، حطني. نزل. عاودي حطني عند الدار، عندي صوالح مال. نزل. طبعا تعاود جيت تديني ولا كيف كي نديرو؟ وكراه خلاك صاحبك وصلك moustache يوصلك. بعدين قادا تنرفا parce que على جال ميلود قادا عطاوه procès تاع شعال من المليون، راح عليه وخلاه، وميلود كملها à pied حتى للدار. Mais bon هذا النهار فات، يا مات موراها جا النهار اللي كاع كانوا يقارعوا فيه، وين الصح غادي يبان شا صرا على الدبزه تاع عبد الرحمن. يا درا عبدو راك تريني مازال؟ Toujours. قالوا لي combat تالي خسرتها. هذه يمشي هضره. اودي انت من نهار اللي طاحوا في قاده وميلود ما لقيت صحتك. غادي عارف واش تهضر معانا. ها؟ كما تشكر في الهضرة تاعك. الله الصحة. اما هذا ولد حومتك شوية صاحبي. وانت combat جاي تفرجوا على صاحبي. تاع في Alger مع هذاك تاع بليده. جايين صاحبي. غادي يشاتروه غادي يشبعه مخبط مالك. غادي اسكت مالك. ها؟ اسكت هضر نيشان ولا اسكت. Encourager شوية. هذه هو قاده وميلود طاحوا فيها. انت شكون قال لك بلي هذيك الهضرة كاينه منها؟ كيف كاينه منها وما جايين قال لك منا ومن هيه. مالك؟ الو oui وا صاحبي ça va؟ والله لا غا الحمد لله انا في الحومه. يا OK صح هاي. شولو شكون؟ عبدو Oui صاحبي. قاده وميلود راهم جايين صاحبي. دروك؟ واه شتا كيما قلت لك خطره اللي فاتت غادي تخزن وتسمعهم كاع شا غادي يقولوا عليك خويا. شولو هذا؟ يا خليني انا عارف بيت فركت لنا نوض عبدو c'est bon عبدو يخزن صاحبي يخزن. هذا نعلو الشيطان خوتي معكم. شكلتها صاحبي على بالك. خليني والله الا شكلتها. انا قلت له غادي يجوا هما يهضروا فيك. صح هذا خلاص. هو يسمع بني. صح لا يسمع خليه. هذه ما كان لا خلاط لا الناس كاع اللي راهم دايرينه جات غير في هذه. غادي تفركتها صاحبي والله لا غادي تفركتها ما والله غادي يسمع ودني اش راهم يقولوا عليه. غادي تفركتها. السيد عنده dix ans تاع king. وما كان لا خلاط لا والو. انا قلت له غادي نعيط لك تجي نعيط لهم يجوا هما يخرجوا منا ما على باليش انا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عزيز ça va صاحبي؟ ليها لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله صاحبي. راهم جايين كثير خويا. الله يسلمك صاحبي. وين درتوهم؟ هاد الايامات شريناها. اي مليح الله يبارك صافي. بارك فيك الله يحفظك. عزيز اي ça va صاحبي؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله صحيح. كان جديد ولا؟ كان والو صاحبي. كان والو صاحبي والله راني. كاش ما تحكوا لنا كاش ما شو تحكي صاحبي حمد؟ ولينا نحكوا في الجماعة ولاو يضحكوا علينا وكاع. ايوا. تحكي الله يرحمه. هادي هاد الايامات ولينا نحكوا ما ولاو صاونا les problèmes. المهم خلينا كثرتوا شوية. شو كثرنا؟ انت تعرف. احكوا لي على تاع عبدو تاع خطره اللي فاتت. هذه سكتنا معنا. لا صاحبي تهضر. ايه اسكت صاحبي. عبدو تاعنا كينغر. عبدو كينغ. كملوا لي. عندي تاع لا عبدو عبد الرحمن. عبد الرحمن تاعنا. هذه بزطنا خمجنا بالضرب معنا. بزقنا ما خلى فينا والو. هو ضربكم بالصفاي. عبدو راكم على عبدو تاعنا. عبد الرحمن. واه هو ضربكم. هذه كي راهي زرقاء. عاودي شو نقول لك كي صرات حكمه هو تتخاه مع حيط يا شو بزقه طاح كي هذا دار. عرب normal. انا فحت parce que لا غالب كي نقول صح هي علاه. بصح كاع هاكا. هاكا فمك هو كيشرب في الماء هي جاب لك كسره قال لها هاكا كسره بالماء. هي تنارفه قال راكم لها. sûr. واه قال لها تقول انا فحت انا قلتها لها هي هو ضربه انا فحت معاهم. كاع هاكا وحكمني. ولكن كاع حاصل. هاكا سلكت وحكمني عليهم طاح عزيز؟ كي دار لي بلي بل. سلكت عليهم عزيز؟ لا لا. علاه. تعال راك فرحان انت مين تصوتوا راك فرحان؟ لا لا. ها كيفاه؟ بالتالي خمجنا بالضرب. اصبر عبدو وانا نفهمك خويا. ها عزيز هذا معك. اهدر. انت تهضر معاه ماشي عزيز يهضر. انت تهضر ماشي يعني عزيز. بصح انت ثاني خويا كنت معانا خطره اللي فاتت. كنت كاع اللي معاه. صرا من بصح قعدت المور نقول لك ما ظهرك. تهضرش على بالي شا كاين. كاع اللي صرا من مور ظهرك. بصح خويا انا مش بغيت عارفك نفهمك بلي هذا. كذاب كاع كيما هكا. ها صاحبي ها اسمع. سما ديتها له حامية سما قلت لها كلشي. ركبت ال onze. سما خبرتها لعبت ال dix. لا هادي ها وانتوما دروك. سما مزيان خرجت فرنسا. شاد العقلية. نعطوها. مالك مالك مالك. قالت صاحبي. شنو؟ heureusement كاين حليب بارد. ولا تاي رايح ما. لا بالمطلوع مليار. المهم عجبتوني كي راكم تقولوا الصحة. واه ونستعرف بكم. الله يحفظك بارك الله فيك شيخ. وانا نقول لك الصح يعني كل شيء هو زعما راه يقول الصح بزاف واكثر مني. والله ما زعما نجمش نولي هكا. هو راجل. هذه كاع ما كاش منها. هو يقول الصح اكثر مني. لا هو يقول الصح اكثر تقول مني الصح وما أكثر تبقاش مني، تعرفيني. مش تعرفني اللي عندي لينا. شوف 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 غادي نضربك. دوك نهضروا دقيقة دوك نهضر معاك. غادي. راكم هنا شرا. اوه عزيز. نقصنا normal نقصنا فيها سيتهم. لا حول. اوه عزيز. ايوا قلت لك نقص له تما. واه ضربه بدماغ. اذا له خمجه خمجه سيتها. شنو؟ اوه عزيز راك داير تاع هذيك العفة واعرة هذيك تاع سمعتني سمعتك ما ضربه بدماغ normal سياها. شنو راكم هنايا؟ اوه عزيز راكم دايرين مليحة داير ça va لاباس. مليحة الحمد لله. صح ايوا. اوه ما شاء الله ما شاء الله. روعه. لا ما شاء الله. هذه affaire تاع rendez-vous. راك fort. هادي كنت في rendez-vous ما وصلتش عندها راحت وخلاتني. هربت. واه. انا بصارك شباب. راني fort يا حفتكم. تريحوا بعد. نسيتهم والله الريح.